السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم عن الانتخابات الرئاسية وفوز الرئيس دونالد ترامب بالرئاسة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لمستجدات الانتخابات الرئاسية الأمريكية، فوز الرئيس دونالد ترامب المرشح الرئاسي عن الحزب الجمهوري، فاز بالرئاسة والحكم للولايات المتحدة عن الحزب الجمهوري الأمريكي. ونؤكد بأن ترامب كان حاكما ورئيسا سابقا للولايات المتحدة الأمريكية قبل الرئيس السابق جو بايدن عن الحزب الديمقراطي. ونؤكد بأن الرئيس الجديد خطف مشعل الرئاسة من المنافسة هاريس عن الحزب الديمقراطي، وللتأكيد كانت استطلاعات الرأي لها تحليل ورؤى مستقبلية عن أنه من المحتمل فوز هاريس، ولكن تصويت الشعب الأمريكي وصناديق الاقتراع حسمت كل شيء في الأخير، والنتائج الأخيرة للتصويت تمت لصالح المرشح دونالد ترامب الذي أصبح رئيسا للولايات المتحدة الأمريكية وللبيت الأبيض كولاية جديدة، لأنه كما ذكرنا لكم قبل قليل بأنه حكم الولايات المتحدة الأمريكية سابقا قبل الرئيس السابق جو بايدن. وأكيد أن السياسات الداخلية والخارجية في عهد الرئيس الجديد ترامب سوف يقع فيها تغيير، بحكم أن الحزب الجمهوري سياسته مختلفة عن الحزب الديمقراطي الذي حكم الولايات المتحدة سابقا في عهدة الرئيس السابق جو بايدن. والتغيير في السياسات سوف يبدأ بالتدريج وبمراحل وبخطوات، رغم أنه سياسة ترامب السابقة عندما كان حاكما للولايات المتحدة معروفة سواء خارجيا وداخليا، ورغم أن سياسة دونالد ترامب معروفة وستائرها كانت متضحة سابقا لدى القادة السياسيين خارج الولايات المتحدة، وكذلك هي معروفة لدى الشعب الأمريكي، فنؤكد بأنه السياسة السابقة لترامب سوف يطرأ فيها تغيير، وهذا وارد لأنه الخيار عنده هو تطبيق المستجد من الوعود والقرارات والإجراءات التي ممكن أن يقوم بتنفيذها وتغييرها في ولايته الجديدة لحكم الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد أن المهاجرين سواء القدماء أو الجدد وكذلك المقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة لديهم تساؤل عن هل سوف يؤثر حكم ترامب كرئيس لأمريكا على إقامتهم القانونية. نؤكد على المهاجرين القدماء لن يؤثر حكمه وسياسته على إقامتكم، سواء أنتم مقيمون بالجرين كارد وكذلك الذين لديهم الجنسية الأمريكية. هؤلاء المهاجرون هم بعيدون كل البعد عن كل سياسة ظالمة لهم من حيث إقامتهم واستقرارهم وحقوقهم بالولايات المتحدة، ولن يمسهم أيها ظلم في مسار هجرتهم بأمريكا، وستظل إقامتهم بالجرين كارد والجنسية محفوظة. ونؤكد بأن قانون الهجرة الأمريكي يخول للمهاجرين القانونيين جرين كارد وجنسية أمريكية أن يقوموا بلم شمل عائلتهم أزواجهم، ليس هناك من مشكل. وبالنسبة للمهاجرين الجدد الذين دخلوا قريبا إلى الولايات المتحدة، هؤلاء مثلهم مثل المهاجرين الذين وضحنا نقاط مهمة عنهم وعن إقامتهم. ونؤكد بالنسبة للمهاجرين الجدد بأمريكا والمعنيين بالهجرة القانونية،
هم مؤمنون محفوظون ومطبق عليهم قانون الهجرة القانونية، وممكن لهم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة قانونية بدون أي عرقلة أو مشكلة، وهذا أكيد ومؤكد في عهد حكم الرئيس الجديد دونالد ترامب. ورغم أن الرئيس دونالد ترامب فاز بالرئاسة الأمريكية، فنؤكد ستظل إقامة المهاجرين القانونية بأمريكا مستقرة. أما عن الهجرة بشكل عام ممكن أن يطرأ فيها تغيير، وهذا وارد ومحتمل ومؤكد. أما الذين لديهم معاملات مقدمة أي ملفات هجرة بالولايات المتحدة، فمسار هذه الملفات سيظل مستمرا مستقرا، لن يتغير شيئا في إجراءات المعاملات المقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. فقط هناك بعض الأشياء التي تدخل في صلب الهجرة وقانونها ممكن في بعض القوانين أن تتغير، ولا يمكن للرئيس ترامب أن يغير قانون الهجرة بين عشية وضحاها. ونؤكد بأن قانون الهجرة الأمريكي هو متداخل ومعمق ومنظم، والمتحكم بالطبع في قانون الهجرة الأمريكي هو وزارة الخارجية الأمريكية التي لديها الكلمة والمشورة المهمة. هناك سياسيون وأصحاب قرار بالولايات المتحدة تعود لهم كذلك المشورة بتنسيق محكم مع الرئيس الجديد ترامب. ورغم أن ترامب له كامل الصلاحية في كل ما هو يطبق على أرض الواقع من قرارات وتنفيذها على أرض الواقع، هنا نؤكد على التغييرات، فهناك استشارات وتبادل للآراء قبل تطبيق قانون جديد متعلق بالهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونطمئن الإخوة والأخوات المهاجرون بأنه الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي بخير وستظل بخير رغم فوز الرئيس دونالد ترامب. ونؤكد بأنه الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي ولم شمل الأزواج سوف تظل بخير، ليس هناك من مشكل. أما الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية كذلك نفس الشيء، ستظل يعني سارية المفعول، ليس هناك من مشكل. سوف يطبق أو سوف يغير مسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، رغم أن الرئيس ترامب تقلد حكم الولايات المتحدة الأمريكية. وهناك تساؤل آخر سوف يطرح عن العيش بأمريكا من حيث كل ما هو يدخل في صلب مستلزمات العيش اليومية. وأنتم تعرفون أسعار السكن واستئجار الشقق أو شراء عقار، زائد مستلزمات الأكل والشرب، زائد النقاط الأخرى والتي نحسبها من ضمن كل ما هو يتعلق بالمعيشة العامة بالولايات المتحدة الأمريكية. هل سوف يتغير يعني أو تتغير هذه الأشياء المتعلقة بالمعيشة على العموم بالولايات المتحدة؟ نطمئن بأنه وفقا للسياسات القديمة للرئيس دونالد ترامب سابقا في عهده عندما حكم الولايات المتحدة الأمريكية قبل الرئيس بايدن، المعيشة على العموم في عهده لا تختلف عن الرئيس السابق جو بايدن. ليس من اختلاف في المعيشة، ممكن أن تطرأ فيها بعض التغييرات وهذا محتمل وليس مؤكد. أما السياسات الخارجية حاليا في عهد ترامب الرئيس الجديد سوف نجد بأنها مختلفة عن الحزب الديمقراطي، وسوف يتبين لكم هذا مع الوقت. وبالطبع السياسات الخارجية والقرارات في عهد الرئيس الجديد ترامب وارد ومؤكد أنها سوف تتغير، وسوف تتضح لنا كل هذه النقاط التي سردتها عليكم في الأشهر الأولى المقبلة، لأنه ترامب قراراته السياسية الخارجية هي مختلفة عن الرئيس السابق جو بايدن، وهذا مؤكد. ونؤكد بأن الرئيس الجديد ترامب وعد الشعب الأمريكي سابقا قبل
ترأسه ونجاحه في الانتخابات الرئاسية بأنه سوف يغير ما طرأ ونفذ من قرارات سياسية خارجية أو داخلية في عهد الرئيس السابق جو بايدن عن الحزب الديمقراطي. إذن هناك وعود وهناك أشياء ممكن أنها تتغير في عهد الرئيس دونالد ترامب، سواء السياسات الداخلية. هنا نؤكد على أرض الواقع بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن الهجرة والعيش على العموم بالولايات المتحدة، وكذلك رؤيته المستقبلية عن المهاجرين سواء القدماء والجدد. المهم، رغم فوز الرئيس ترامب بالرئاسة لحكم الولايات المتحدة الأمريكية عن الحزب الجمهوري، فننصح المهاجرين الذين لديهم تخوف عن وضعهم المستقر بأمريكا، وكذلك الذين هم مقبلون على الدخول إلى الولايات المتحدة سواء بفيزا هجرة أو لغير الهجرة، نؤكد: لا تقلقوا وأزيحوا الخوف والقلق جانبا. رغم فوز ترامب بالرئاسة فإن شاء الله خير، ومستقبل الولايات المتحدة الأمريكية بخير، لا تقلقوا. ورغم هاريس المنافسة عن الحزب الديمقراطي لم تفز وخسرت الرئاسة، فهذا عائد للنتائج الأخيرة التي حسمها تصويت الناخبين الأمريكيين، وكذلك الاقتراع حسم كل ما هو مطروح من تساؤلات واستطلاعات للرأي العام الأمريكي الداخلي وكذلك الرأي الخارجي على كل الأصعدة خارج الولايات المتحدة الأمريكية. ونستبشر خيرا بالطبع في الحزب الجمهوري بقيادة الرئيس الجديد للولايات المتحدة الرئيس دونالد ترامب، ونتمنى الحكم الذي هو في عهدته الجديدة أن يخدم كل المهاجرين العرب بدون استثناء عامة. وكذلك نؤكد على الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على التقديم لعائلاتهم، وكذلك الذين هم مقدم لهم على الهجرة إلى الولايات المتحدة، وكذلك الذين مقدمون على تأشيرات مختلفة، ننصح لكي لا تقفوا رغم حكم الرئيس الجديد للولايات المتحدة الأمريكية، فممكن أن تشتغلوا على إجراءات التقديم على ملفاتكم وعلى الفيز التي تريدون الدخول بها إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون العودة إلى الوراء، وعليكم أن تسيروا إلى الأمام. ونؤكد رغم حكم الجديد الذي هو بقيادة ترامب، فإن شاء الله أموركم تمام بخير، ليس هناك من مشكل، وإن شاء الله سوف أطرح لكم برامج مستقبلا أول بأول لكي تتضح لكم معالم حكم الرئيس دونالد ترامب مستقبلا وقيادته التي سوف تتضح لنا فيما يتعلق بكل ما هو مطروح من طرفكم والذي يصب في الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. ونتمنى لجميع المهاجرين بالولايات المتحدة إقامة محترمة مطمئنة آمنة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك كي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتوى كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.